الحمد لله الذي زين السماء بالكواكب وزين الملائكة بجبرائيل وزين الأنبياء بمحمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وزين الجنة بالحور والقصور وزين القبلة بالكعبة الشريفة وزين الكتب بالقرآن وزين القرآن ببسم الله الرحمن الرحيم وزين الأيام بيوم الجمعة وزين الليالي بليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر وزين الشهور بشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ينال بها الشاهد دار الرضوان وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الذي دعا الخلق إلى التوحيد والإيمان اللهم صل وسلم عليه ما طلع النيران وتعاقب الملوان في البوادي والعمران أيها الناس قد مضى أكثر شهر رمضان كما استمضي بقية الزمان فمرحبا للسابقين حلبة الرهان الوداع يا شهر رمضان شهر صوم نهاره جنة من النيران الوداع يا شهر رمضان شهر قيام ليله رحمة ورضوان الوداع يا شهر رمضان شهر قال فيه حبيب الرحمن من صامه وقام فيه إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من الذنوب والعصيان الوداع يا شهر رمضان شهر فيه للصائم فرحة عند إفطاره وفرحة عند لقاء الرحمن الوداع يا شهر رمضان لكل طاعة جزاء وبه يجزى الرب المنان الوداع يا شهر رمضان شهر تفتح فيه أبواب الجنان الوداع يا شهر رمضان شهر تغلق فيه أبواب النيران الوداع يا شهر رمضان شهر تسلسل فيه المردة من الجن والشيطان الوداع يا شهر رمضان شهر تزخرف له الجنة من رأس حول إلى حول قابل في كل عام الوداع يا شهر رمضان شهر فيه ليلة هي خير من 1000 شهر بالعبادة والقيام الوداع يا شهر رمضان ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك يجده أهل الإيقان الوداع يا شهر رمضان شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران الوداع يا شهر رمضان الوداع يا شهر طهارة القلوب الفراق يا شهر كفارة الذنوب الوداع يا شهر التراويح والتسابيح الوداع يا شهر كفارة المعاصي والسيئات الفراق يا شهر تضاعف يا شهر تضاعف البر والحسنات الوداع يا شاهدا للصائمين عند رب الرحمن الفراق يا شافعهم بين يدي أحسن الخالقين في يوم الدين يا ليت شعري من خسر فيه بالغدر ومن أوفى بمواثيق الرحمن أيها المفرطون في طاعة المنان اغتنموا الفرصة وسابقوا بالخيرات
فهل جزاء الإحسان إلا الإحسان أعدوا الزاد ليوم المعاد فإن ربكم لبالمرصاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الكونين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم وعن كل الصحابة أجمعين. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.